حوجي انا البطاطا راهي غاليه، بغيتي ديري فتة معقوده وخفتي لا تنحلك في المقله. يا ميمه، وك هذه المعقوده حالفه على عمرها، ما تنحل في المقله، ما تنحل في الطبسي، ما تنحل في ها يا حبيبتي، ارواحي جيبي لي ربع حبات تاع بطاطا حمراء ولا بيضاء اللي عندها خيتي، قطعيهم تقطعهم خيتي، ديريهم في الكسكاس، غطيهم بشكاره، ديريهم في قدره وبخريهم ولا فوريهم فوق النار 20 دقيقه وتقلعهم خيتي. ها بني يا ميمه، من تسيبيها طابت لك ما تصفريهاش بزاف، طيبيها كيما قلت لك 20 دقيقه، فرغيها وهي حاميه في الزلافه، مرسيها تمرسها خيطي وبداي تزيدي عليها في الصوالح. ها بني يا خيتي، مرسيها غير بالفرشيطه، ما ديريش ديك المغرف اللي تمرس البطاطا، هذيك المغرف الكبيره تمرس لك جهه وجهه تقعد قاصحه. ها بني يا خيتي، كي تمرسيها زيدي عليها مغرفه صغيره تاع الفرماج، ولا بدي تعدهاش تاشي انت نقول انا تاني، الا عندك فرماج ديري، انا درت غير الدهان. ها بني يا خيتي، وديري القرايص، ديري فتاة ملح، فتاة حرور، ديري فتاة كمون، غير واحده فتاة صغيره تاع الكمون ما تكتريش. ها بني يا خيتي، وديري فتاة تاع الزعفران، وديري مغرف كبيره تاع المايزينا. المايزينا هي اللي تفشش لك الحيه، وتجيك ديك المعقوده خفيفاش تنقول لك، ما تغمك ما والو، بلا ما تشربي ليموناد تفوت هاك. ها بني يا خيتي، ضربي حبيبه تاع البيض وديري نصها، ما تكتريش، ديري غير نصها. ها بني يا خيتي، وديري فتاة تاع المعدنوس قطعيه، هنا غير هذا اللي كان عندي، درت لهم غير العيدان مزيان، ما جاوش يستبنوك غير يفوتوا يقول لك بنينه الحمد لله يا ربي. ها بني يا خيتي، وديري فتاة تاع الثوم، ديري الثوم مطحون ولا الثوم تاع السنينات، لا عندك سنينات ربي زوج تاع السنينات، ولا عندك مطحون ديري نص مغرف صغيره خاطر يجي قاطع. ها بني يا خيتي، كي تكمليها غطيها بشكاره وديريها في الكونجيلاتور، هذه الا كنتي مقلقه، الا كنتي مغارده بغيتي ديريها العشاء خدميها الصباح تخدمها خيتي، وحتى كي تبغي تقليها روحي كوريها. او باه المعقوده ما تنحلقش لغايه تهلاي فيها، نقول تبرد لك، ما تخليهاش حاميه تروحي تكوريها بعد تقولي انحلت لي، لا ميمه انا درتها في الكونجلي خليتها ساعه. ها بني يا خيتي، ورحت خدمت العقده تاعي بها نرمضها، اش درت فيها؟ درت فيها خطره الاولى نقولوا درت 4 مغارف كبار تاع الفارينه، وهداك النص تاع البيض تاني كعستها عليها، درت فتاة تاع الملح، فتاة تاع الحروف، فتاة تاع الكمون، فتاة تاع الزعفران، ولا عندك كركم تاني ديري، ما نقولوا حنا اللي درناهم في البطاطا نديروهم في العقده. هيا وزيدي نص مغرفه صغيره تاع خماره الكسره، خماره، وفرغي ليها كويس تاع ميها دافيه، وخلطي خلطي خلطي خلطي. هنايا بتعقد لك غايه، بدا تزيدي في الفرينه، قعدت نزيد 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 حتى وصلت ل7 مغارف كبار تاع الفرينه. صاي تسمع عندك 7 مغارف كبار تاع الفرينه في كاس ماء دافي. يا خيتي، باه تجيك الحيه عاقده، باه كي تحشي الحبه تاعك فيها نقول تتغلف غايه، بصح قبل ما كيما نقولوا قبل ما تقلي خلي هاد العقده تاعك تخمر شويه، كيما نقولوا تشوفيها، شوفي داك البلاليط هكا من الفوق عارفيها بلي خمرت، كيما نقولوا حنا غطيها بشكاره وخليها تخمر في عرضها، وما بدا ما تانيك البطاطا راهي تبرد، تجي قد انت في الوقت غدوه في رمضان لحيانا ربي، خدمي معقودتك الصباح كي تبغي تقليها يبقى المغرب نص ساعه ولا ربع ساعه، لحيانا ربي لا حيانا ربي لا يطول في العمر. هي كما قلت لك بقى لك نص ساعه ابدا تقلي فيها. المعقود صاريلو كيما البوره، كي نتكل شويه حامي، مش حامي حتى اللي يزلط، شويه دافي مليح. بني يا ميمه، كوري البطاطا تاعك كما قلت لك، ومن بعد غطيها في ديك العقده وبداي تقلي، كي تحطي الحبه تاعك بداي تقيسي في الزيت من الفوق، صاي ما تنحلك، ما تقولك اي راسي يا بنيتي تم ضربي حبه حاميه سيرتو ولا كنتي دايره كسره تاع الدار، حوجي وكي تجي بنينه شهيدك في الجنه. شوا ديريها عندك راهي ساهله، انا ما درت فيها لا فرماج لا والو، ما غاوش يشروا لي فتاة فرماج المقلعه، وكيبغوا الحيه بنينه بصح باه يشروا لك ما يشروا لك شيء. بنيه معليش ما تنسيش فتاة اكسبلور، وتهلاي في روحك خيتي وبسلامه.